السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله هننفذ البوكس او السلة اللي احنا شفناها في اول الفيديو بخيط الكليم. هنبتدي ونشوف الخطوات مع بعض، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو اول مرة بتتابعيني. ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. هشتغل السلة بخيط الكليم واستخدم معاه ابرة مقاس 8 ملم. اول حاجة كده هنبدأ ونشتغل جوه دايرة سحرية. هعلم السلسلة اللي انا اشتغلتها دلوقتي علشان هنشتغل فيها، وكمان عشان ما تتوهش مننا ما بين الغرز. بعد السلسلة هشتغل جوه الدايرة 5 غرز حشو. بنعدي الإبرة وبنسحب الخيط، معانا حلقتين بنسحب الخيط منهم ل2. كده أول غرزة حشو هشتغل بعدها 4 غرز. اشتغلت كده 5 غرز حشو، وبالسلسلة هنعتبرها غرزة معانا، يعني كده 6 غرز جوه الدايرة. هنسحب طرف خيط البداية كده بالشكل ده، وبعدين هنعدي الإبرة من تحت حلقتين أول غرزة حشو، مش السلسلة. هنعدي من تحت حلقتين أول غرزة، وهنسحب حلقة آخر غرزة كده بالإبرة بالشكل ده. هنوسع الحلقة اللي احنا سحبناها، هنسحب الخيط كده عشان نوسع الحلقة، وهنعدي منها الدايرة اللي احنا اشتغلنا فيها الغرز. ناخد بالنا من الخطوة دي الدايرة اللي احنا اشتغلناها هنعديها كده بالشكل ده جوه الحلقة، وبعدين هنسحب طرف الخيط اللي احنا شغالين منه. هشيل كده العلامة علشان نقفل الدايرة كويس، وهنا السلسلة عشان ما نتوهش عنها، وهسحب طرف الخيط كده علشان نقفل الدايرة. اهم حاجة نسحب طرف الخيط كويس علشان تكون الدايرة مقفولة معانا مظبوط كده. الحلقة ديت لازم نضيقها بالشكل ده. هنسحب طرف الخيط، وبكده هتكون معانا قفلة اخر السطر او الغرزة الاخيرة عشان الدايرة تكون معانا مظبوطة. هنا السلسلة هعدي دلوقتي بالإبرة كده في منتصف السلسلة اللي احنا ابتدينا بيها في البداية خالص، وهسحب الخيط. عدينا بالإبرة بالشكل ده ونسحب الخيط. هيكون معايا حلقة كده على الإبرة بسحب منها الخيط، وديت بنعتبرها أول غرزة في السطر. في نفس المكان هعدي وهشتغل غرزة حشو، وبكده نكون عملنا غرزتين في السلسلة. بعد السلسلة هيكون فاضل معايا 5 غرز حشو. في كل غرزة من ال5 هشتغل غرزتين حشو في نفس الغرزة. بنعدي من حرف الفي وهنشتغل غرزتين حشو كده، مش محتاجين العلامة. والسطر ده هينتهي معايا ب12 غرزة حشو، لاننا هنعمل تزايد في كل الغرز. خلصنا كده السطر التاني وانتهى معانا ب12 غرزة حشو، ودلوقتي هننهي السطر بنفس الطريقة. دي اول غرزة، بروح لحلقتين الغرزة اللي بعدها، وبنعدي بالإبرة وبنسحب الحلقة ديت كده للخلف، وبنوسع الحلقة عشان نعدي منها الدايرة، وهنقفل زي ما قفلنا السطر الأول.
هنبتدي دلوقتي السطر رقم 3. بنعدي كده من اول غرزة وبنسحب الخيط وبعدين من الحلقة اللي على الابرة، ودي بتكون معانا اول غرزة في السطر. السطر رقم 3 هنشتغل كده في اول غرزة تزايد، عملنا غرزة ودي تاني غرزة. الغرزة اللي بعدها هنشتغل غرزة واحدة وهنكمل لاخر السطر غرزة هنعمل فيها تزايد، والغرزة اللي بعدها هنشتغل غرزة واحدة، وفي نهاية السطر هيكون معانا 18 غرزة حشو. وصلت كده لنهاية السطر، وهنقفل السطر دلوقتي بنفس الطريقة. هنشوف كمان مرة مع بعض ازاي بنقفل السطر. كل سطر في الدايرة هننهيه بنفس الطريقة. هنبتدي دلوقتي ونشتغل السطر رقم 4. السطر رقم 3 كنا ابتدينا بتزايد. السطر رقم 4 هنبتدي بغرز منفردة. هعدي كده من اول غرزة وبنسحب الخيط. هشتغل هنا غرزة واحدة واللي بعدها غرزة واحدة، والغرزة المنفردة اللي في السطر اللي قبله هي اللي هعمل فيها تزايد. بعد التزايد هشتغل هنا غرزة واحدة واللي بعدها غرزة واحدة وتزايد في الغرزة المنفردة اللي بعدهم هنعمل فيها تزايد، وهكمل بنفس الطريقة لآخر السطر. وفي نهاية السطر ده هيكون معايا 24 غرزة حشو. هنبتدي دلوقتي السطر رقم 5. السطر رقم 4 كنا بادئين بغرزة منفردة، يبقى السطر رقم 5 هنبتدي بالتزايد. هنعمل غرزة وفي نفس المكان هنعمل غرزة كمان، يعني تزايد في نفس الغرزة. بعد التزايد هشتغل 3 غرز حشو منفردة، 3 غرز منفردة، يعني في كل غرزة غرزة واحدة. يبقى ابتدينا بالتزايد غرزتين في نفس الغرزة، 3 غرز، وهكمل بنفس الطريقة لآخر السطر، وهينتهي السطر رقم 5 ب30 غرزة حشو. خلصت كده السطر رقم 5. كنا بدأنا بالتزايد وعملنا 3 غرز حشو. لو حابة ان انت تعملي الدايرة اكبر من كده، السطر اللي بعد ده هتبدأي بغرزة منفردة، هتعملي 4 غرز والتزايد في الغرزة رقم 5، وهتكملي بنفس النمط، سطر بتعملي فيه تزايد وسطر بتبدأي بغرزة منفردة، يعني البداية السطر مرة غرز تزايد ومرة غرز منفردة، وتكملي بنفس النمط. يعني لو هتعملي 4 غرز يبقى تزايد في الغرزة رقم 5، والسطر اللي بعده هتبدأي بتزايد وهتعملي 5 غرز منفردة، والتزايد بيكون في الغرزة رقم 6، وتكملي بنفس الطريقة. انا هشتغل كمان سطر بعد ده، هعمل 4 غرز والتزايد في الغرزة رقم 5، ونرجع نشوف ازاي نشتغل بمنزلقة على الدايرة. اشتغلت سطر كمان
ودلوقتي هنشوف ازاي نشتغل بغرزة المنزلقة على الدايرة. هعدي بالإبرة من تحت حلقتين أول غرزة، معايا هنا طرف الخيط، هعدي كده بالإبرة وهنسحب الخيط، هيكون معايا حلقة كده على الإبرة، هروح للغرزة اللي بعدها وهعدي وهسحب الخيط من الحلقة اللي على الإبرة، وبكده نكون عملنا غرزة منزلقة. وبنفس الطريقة لآخر السطر هنشتغل كده بغرزة المنزلقة ونرجع ننهي السطر مع بعض. وصلت لنهاية السطر، معايا هنا أول غرزة منزلقة وآخر غرزة. هعدي بالإبرة من هنا من تحت حلقتين أول غرزة منزلقة، هعدي كده بالإبرة من تحت الحلقتين وهنسحب حلقة آخر غرزة بالشكل ده، وبعدين من ورا كده من خلف الدايرة وهعدي من منتصف آخر غرزة منزلقة، وهسحب الحلقة ديت من منتصف غرزة المنزلقة الأخيرة للخلف كده بالشكل ده. وبكده الدايرة زي ما احنا شايفين شكل الدايرة مظبوط معانا، قفلت كل السطور وقفلت غرزة المنزلقة. دلوقتي هنشوف ازاي نشتغل على القاعدة او على الدايرة اللي احنا اشتغلناها ديت، الحلقة اللي كنا سحبينها من غرزة المنزلقة، ومعانا هنا بالشكل ده اللفات ديت او الحلقات اللي هي على الغرز، هي دي اللي هنشتغل عليها دلوقتي. بعد كده بالشكل ده وبسحب الخيط، ديت اول غرزة معايا في السطر هشتغلها بالشكل ده، وهروح للغرزة اللي بعدها، معايا هنا الحلقتين كده هعدي منهم الاتنين. لو صعب ان انت تعدي من تحت الحلقتين او الغرز ضيقة معاكي، صعب ان انت تعدي منها، ممكن تعدي من حلقة واحدة وتشتغلي عليها بس غرز الحشو. هكمل لاخر السطر غرز حشو بعدي من تحت الحلقتين. وصلت لنهاية السطر وهنشوف ازاي ننهي السطر دلوقتي مع بعض. بس اهم حاجة تتأكدي منها ان عدد الغرز في اخر سطر في الدايرة هي نفس عدد الغرز اللي اشتغلتيها على الدايرة. ديت اول غرزة ودي حلقتين الغرزة اللي بعدها، هعدي كده من تحت حلقتين الغرزة وبسحب الخيط، وبكده نكون نهينا السطر الاول. خيط البداية هداريه تحت الغرز،
هنبتدي دلوقتي ونشتغل تاني سطر على القاعدة. معايا الحلقة اللي على الإبرة، هسحب كده الخيط منها، وبعدين من منتصف أول غرزة في السطر هعدي كده من حرف الفي وهسحب الخيط. هنعدي الحلقة ديت من الحلقة دي بالشكل ده. هشتغل في الغرزة اللي بعدها، هنعدي من حرف الفي وهنشتغل غرزة حشو، وهنكمل بآخر السطر بغرز الحشو في حرف الفي. وصلت لنهاية السطر، هعدي من تحت حلقتين الغرزة، بنسيب اول غرزة وبنروح للغرزة اللي بعدها من تحت الحلقتين كده، وبنسحب الخيط كده للخلف او جوه الشغل. وهنبتدي سطر جديد. الحلقة اللي على الإبرة بنسحب منها الخيط، وبعدين من منتصف أول غرزة في حرف الفي هعدي كده وهشتغل غرزة حشو، بسحب الخيط، وبعدين هعدل الإبرة بالشكل ده عشان أسحب الحلقة اللي هي جوه من الحلقة اللي بره بالشكل ده. ودلوقتي هنبتدي ونشتغل غرزة الباسكت اللي احنا هنشتغل بيها الباسكت كده. هنا بعد ما اشتغلنا غرزة الحشو، الغرزة اللي احنا شغالين فيها هنروح تحتها كده، اللي في السطر اللي قبل اللي احنا شغالين فيه، بعدي من تحت الغرزة وبسحب الخيط بمستوى الحلقة اللي على الإبرة. وبعدين هفوت غرزة، هنسيب الغرزة ديت ونروح للغرزة اللي بعدها ونعدي من تحتها كده ونسحب الخيط برضو بنفس المستوى اللي على الإبرة. معايا 3 حلقات هسحب الخيط منهم التلاتة. آخر غرزة سحبنا من تحتها الخيط، هعدي كده وفي حرف الفي وهشتغل غرزة حشو، وبعدين من تحت الغرزة كده من نفس المكان هعدي وهسحب الخيط، وهنفوت غرزة، هنسيب غرزة نتخطاها كده ونروح للغرزة اللي بعدها ونسحب الخيط. معايا 3 حلقات هسحب الخيط منهم التلاتة. اخر غرزة سحبنا من تحتها الخيط هعدي منها كده وهشتغل غرزة حشو، وهعدي تاني من تحت الغرزة ونسحب الخيط ونتخطى غرزة ونروح للي بعدها ونسحب من تحتها الخيط. معايا 3 حلقات بسحب الخيط منهم التلاتة. هتكون معايا الغرزة في السطر الأول كده بالشكل ده. هنا في نهاية السطر فاضل معايا آخر غرزة حشو في السطر.
هنا بعد ما اشتغلت هنا غرزة حشو في الغرزة اللي قبلها، هعدي من هنا من تحت الغرزة اللي هي قبل الأخيرة، وهسحب الخيط وهنتخطى آخر غرزة ونروح لأول غرزة في السطر كنا ساحبين من تحتها الخيط. هعدي من تحتها ونسحب الخيط وبعدين من الثلاث حلقات مع بعض نسحب الخيط منهم الثلاثة وهننهي السطر. هنعدي من هنا من تحت حلقتين الغرزة ونسحب الحلقة ديت كده للداخل، وكده معانا شكل السطر الأول من الغرزة. هنبتدي دلوقتي السطر التاني ونسحب الخيط من الحلقة اللي على الإبرة. ومعانا هنا غرزة الحشو اللي هي بين حرف الفي الكبير ده، زي ما احنا شايفين كده ما بينهم غرز الحشو. هعدي من حرف الفي واشتغل غرزة حشو. اول غرزة بنشتغلها بالطريقة ديت، هعدي من تحت الغرزة من هنا ونسحب الخيط، هروح لغرزة الحشو اللي بعدها ونسحب الخيط وبعدين هسحب الخيط من الثلاث حلقات مع بعض. هنا غرزة الحشو هشتغل فيها غرزة حشو في حرف الفي، وبعدين من تحت الغرزة من نفس المكان من هنا من تحتها كده وبنسحب الخيط، وبعدين غرزة الحشو اللي بعدها هنعدي كده من تحتها ونسحب الخيط ومن الثلاث حلقات مع بعض نكمل غرزة الحشو اللي هنا نشتغل فيها غرزة حشو في حرف الفي، ومن تحت الغرزة كده هنعدي ونسحب الخيط ونروح للغرزة اللي بعدها ونسحب من تحتها الخيط وبعدين من الثلاث حلقات مع بعض. وغرزة الحشو بنشتغل فيها غرزة حشو، وهنكمل بنفس الطريقة لآخر السطر. وصلت لنهاية السطر، هنا آخر غرزة حشو اشتغلتها. هعدي كده من تحتها ونسحب الخيط وهنروح لأول غرزة حشو كنا ساحبين من تحتها الخيط كده، هنعدي من تحتها ونسحب الخيط 3 حلقات مع بعض وننهي السطر. ده شكل السطر التاني من الغرزة، وهو ده السطر اللي احنا هنكرره لحد ما نوصل لارتفاع السلة او الباسكت اللي احنا عايزينه. هترتفعي كده بعدد من السطور بنفس الطريقة. ارتفعت بعدد من السطور بس غيرت اللون وانا شغالة، ونسيت طبعا اقول لكم لو حبينا نغير اللون هنعمل ايه. فانا دلوقتي هوريكم ازاي نغير اللون في الغرزة لو انت حابة ان انت تشتغليها باكتر من لون. هنشوف دلوقتي ازاي نغير اللون. قبل نهاية السطر اللي انت هتغيري بعد اللون، هنا مثلا كده بكام غرزة هتجيبي اللون الجديد تحت الغرز عشان تثبتيه تحت الغرز. هاخد اللون اللي انا هغيره تحت الغرز واكمل السطر عادي، باخده كده ونكمل لاخر السطر.
هننهي السطر بنفس اللون اللي احنا شغالين بيه. عشان نبدأ سطر جديد بنسحب الخيط من الحلقة اللي على الإبرة بالشكل ده، بس عشان نغير اللون مش هنسحب نفس اللون، هنجيب اللون الجديد وهو اللي هنسحبه من الحلقة اللي على الإبرة ونكمل عادي بيه السطر الجديد. يبقى هي دي الطريقة اللي احنا هنغير بيها اللون لو احنا حابين نشتغل بأكتر من لون. وصلت كده للارتفاع المناسب للباسكت اللي انا شغلاه، فانا طبعا هفك الغرزة ديت. انا كنت بس بوريكم ازاي لو حابين نغير اللون. واخر سطر دلوقتي هنشتغله هيكون بغرزة المنزلقة. بعد ما بنشتغل اخر غرزة في السطر بننهي طبعا السطر بالطريقة دي، بنسحب الحلقة كده للداخل بالشكل ده. هعدي بالإبرة من تحت الخيط اللي انا سحبته اللي هو ده، هنعيدها مع بعض تاني كده. بنسحب الحلقة ديت، الحلقة اللي انا سحبتها بعدي من تحت الخيط كده من بره، وبعدين من الحلقة اللي انا سحبتها للداخل. انا هشتغل اخر سطر من غرزة المنزلقة باللون ده، فهسحب اللون ده. لو انت هتشتغلي بنفس اللون اللي انت شغالة بيه هتسحبي الخيط اللي انت شغالة بيه بنفس الطريقة، وهعدي من الغرزة اللي بعدها ونسحب الخيط ونشتغل غرزة منزلقة. هكمل لاخر السطر ونرجع ننهي سطر المنزلقة مع بعض. وصلت لنهاية السطر. هنا معانا اول غرزة منزلقة، هنقطع الاول الخيط، نسحب الطرف ده، وبعدين هعدي بالإبرة من تحت حلقتين اول غرزة منزلقة ونسحب طرف الخيط، وبعدين من داخل الباسكت كده من جوه ومن منتصف اخر غرزة منزلقة بعدي بالإبرة من جوه كده واسحب طرف الخيط ده داخل الباسكت، بعد كده من جوه ونسحب الطرف ده للداخل. الخيط الزيادة هندريه تحت الغرز. وبكده نكون خلصنا الباسكت زي ما احنا شايفين. طبعا احنا نفذنا شنطة بنفس غرزة الباسكت. لو انت ما شفتيش طريقة الشنطة هتلاقي طريقتها في صندوق الوصف لو حبيتي تنفذيها. وبكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. اتمنى يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا من الشرح، وما تنسوش اللايك، ولو اول مرة بتتابعيني ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.